سيد لها اما دوحه ما كايناش. شكرا وتبارك الله عليكم، وانا جيت سعيد تواجدي معكم في هذا المهرجان الجميل جميل ديال ولاد صالح، وانا راه جيت نتبرى منكم. لا جيت نتبرى منكم حيت قالوا لي ولاد صالح ضربوا ولاد حديد دان، وانا جيت ضربوا لي ولادي ولكن هما قالوا لي يا سيدي باللي شفروا لكم البيض وما طيشاو، ولكن ما تضربوهمش. اسمع يا سيدي، جايب لكم شي كلام بغيت نتقاسمو معاكم، حيت عارفوني انا كتعرفوني بالكلمه وبالقوافي وتصنتوا ليا مزيان. مشات وتسنى اسمع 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 واسمعوني. قال لك سيدي انا ملي كنت صغير، انا راه فايت فيا كنت صغير، راه ماشي دزت هكا. ملي كنت صغير سيدي كنت زين، والله الا كنت زين بالله، طيقوني الله يهديكم. اللي شافني يقول سبحان الله اللي خلقني. كانت القلده قلده والخدود حمري، ورضا هنا ورضا هنا تقول خلود. اش نقول لكم ما شاء الله عليا وخلاص. كانوا عشرات الرجال الى تحموا عليا نغلبهم. كنت زين وصحيح وما تخير النساء من بين الرجال غير انا. داك الشيء علاش امي الله يرحمها حلفات حلفة قطعية، يا بنت المرأة ما تدخل عليا. ملي بلغت الزواج تلقات امي البراح في القبائل اللي حدانا كاملين باش يجيبوا ليها بناتهم تشوفهم وتجرب حداكتهم، وكرفاتهم ليا كاملين. وحتى انا عجبني الحال وبديت نتبغدد ونختار ونعيب ونقول لا هذه ما واتتنيش، لا هذه ما عجبتنيش. ساعة ماتت امي الله يرحمها وانا بقيت بلا زواج، عاجبني راسي وتابع الخوال خاوي حتى العود بان والزين مشى واخا بقاو حروفه. وكاع دوك اللي عفتهم تزوجوا وبقيت انا نقلب، وفي الاخر غمضت عينيا وتزوجت باللي جات قدامي بلا ما نسول ولا نحكر، واللي طالب غير السلام نعلم. واش نقول لكم، اللي تزوجت بها كرف من دوك كاع اللي كرفتهم وعفتهم. بالحق ما تزوجت حتى ولات هاد المكرفه اللي خديت كتبان ليا زين منهم كاملين. وهذا الشيء علاش نوصيكم، ما تنفخوش على النعمه، راه اللي نفخ على اللبن اللي نفخ على اللبن ما سمعت مزيان، اللي نفخ على اللبن. وانا بيني وبينكم واش لعب الرجاء لعب الوداد، لا دابا راه لعب حديد دان. دابا انا دابا راني جيت عندكم رجادي، انا رجادي، لا رجادي. اسمعوا اسمعني اسمعني، انا راجي كنت برا منكم حيت قاعد تفرجتوا فيا وخرجتوا العيب فيا. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ لا كاين. قالك ما كاينش. فين ما كان شي مخ الويض في شي دريبه كتقولوا ليه حديد دان، كاينه ولا ما كايناش؟ لا كاينه. قالك ها، وداك الشيء علاش انا جيت عندكم وجايب لي معكم واحد أغنية بغيتكم تصنتوا لي مزيان. هيا جاية دابا. ولكن انتم زينين تبارك الله عليكم. كل شيء معايا كل شيء.
خاد عيامة تهضي ويهرقى وانا شلا قبل ما تهرس وراه الكل وتخلي ونسيبه صار منه يلا حيك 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 يلا حيك